اهلا وسهلا، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ اش اخباركم؟ نتمنى la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال. كنقول الناس الخاص عندي مرحبا والف مرحبا، شكرا لكم والهلا يخطيكم، والتحيه والتقدير الجيش علي وصال فين ما كنتو. المهم اخوتي، شفنا اللمة زوينه، شفنا لاله وصال تبارك الله كي هازه بحباب راجلها، هذه حقيقة وهذه صراحه، وما عند حتى شي واحد ما عندنا ما يقول فيهم حتى شي حاجه. هذه حقيقة اللي شوفوا اللي كيشاركوه معنا كنشوفوه، تيشوفوا الكبير والصغير، هذه حقيقه. المهم اخوتي، شفنا اللمة زوينه، شفنا كلشي. دابا راه كان كلشي مجموع في العطلة اخوتي بحال الحمقى السايبه. فاش كانوا تيديروا العرس حتى هي كانت حمقى بينا مسكينه وصحابها كتفقس الحاجه، فهمتوني؟ السيدة فاطمة تديها في راسها وتديها في همها وتديها في تديها في جنابها اللي خارجه من التكشيطه، هي دايا غير في السراجم وفي الزناقي. الحاجة مسكينه غتهبل خوتي، غادي تحماق السيدة تسطات، هذه حقيقه. المهم شفنا اللمة زوينه، شفنا كلشي غزال، شفنا الفرحة، فرحونا باللمه ديالهم. صراحة تيشاركوا معنا شي فيديوهات اللي هما خطيرين، كما خلاوها هما في الزيتون، ها هما هنا، ها هما صدمة البقابيق، هذا العمرة الايوب ولد فاطمة الزهراء، مسكين سعدون الغزال الفن الامير ديالنا الصغور ديال عائلة الازرق، ها هو مسكين تختن. المهم كلشي تنقول لكم الفيديوهات ديال وصال لا يعلى عليها، هذه صراحة وانا شهادة ديالي فيهم، هذه هي الحقيقة. الفيديوهات تيبقاو روعه وال top وحسن، ووصل وحده ما كايناش اختها. المهم كما خلاها مسكين علي دار احسن حاجة واكبر صدمة البقيبيقه اللي عقلها خرج، حلاقمها خرج، وصحابها الحاجة راه كتسمع الهبيله السايبه اللي ما قد يحكمك حتى واحد. الحاجة راه طلعت عند ولدها الهبيله الحمقى، الحاجة راه كانت عند ولدها، راه السي علي راه ما يديرش شي حاجة بلا مو، وهذه الحقيقة. راه السي علي ولا السي عبد الخالق وبناتها راه ما يمكنش عباد الله دار شي حاجة وما كايناش الحاجة، ما كايناش، ما تجيكمش للبال، ما تخطرش لكم كاع للبال. عندكم صحاب لكم غير ولدها ناسيها، صحاب لكم راه لا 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 لا، هذاك ما عنده عقل، هذاك بنت شطح لعبات له على دماغه، هذه هي الحقيقة. وتنتاسف انا ليه اللي في هذا العمر هذا وبنت شطح لعبه عليه، انا هادشي كنتاسف. امي انا بغى يمشي عنده راه ميمتو هذيك يدفع الباب، حنا ماذا بينا نفرحوا ويعجبنا الحال، ماذا بينا نشوفوه حنا مع الحاجة، هذيك هي بلاصتو، هذيك هي بلاصتو. حنا كنشوفوا العراسات اللي دازوا عنده كاع، وها العرس كاع العراس راه مازال الاولين، راه كان هو كيطفل على نسابو، كيمشيو يدي حشيش وريش ويمشي يقعد مع نسابو اللي دايرين العرس، فهمتوني؟ اما دابا راه البنت اللي دار لها هو العرس والقاعه، نتوما كتقولوا القصر، حنا تنقولوا القاعة. ورغم ذلك ما شفنا لا عائلة لا تصيله لا عمامات لا خوالات لا والو، صراحة خلاتك قاعد فرادي، خلاتك كي اليتيم، غير هادي تكفيك، غير هادي تكفيك. اماكم لالاكم الحجة مشات عند علي، وعلي صيفط لها طاكسي حتى للباب، وفينك يا الوالدة وجبي حويجاتك، هاد الطاكسي جايك حتى لباب الدار. ايوا الشيطك ما دير يا بنت الشطاح، ياك حلاقمك خرجوا، حلاقمك خرجوا، طليتي من السراجم، طليتي من السطح، شديتي الكراج، شديتي باب الدار. ايوا شنو صورتي؟ ها قولي لي انا بعدا شنو صورتي؟ فرعونه فوضاويه بنت الشطاح ما كتحشمش، ما عندها لا ترابي، ما دايرة راجل في عنقها، ما كديرش ببحره من تحتها، ما تقول لك راني شارفه وهارفه ويلي وحدي حشومه ندير هاد الشيء، نقعد ونتبت بحالي بحال الناس. ما تبتت، هزت بنتها وتبتت في واحد القنيت وقعدات والو. تقولي عريسات الاخرين راه غير براهيش عليها خوتي، راه براهيش الاخرين راه باقي صغير، راه ميمتهم، راه باقي بقمهم، ورغم ذلك ما سمعناش حتى الصوت ديالهم، ما سمعناش. هنا كنقول لك يا بنت الشطاح طلعتي زدقادك، طلعتي صبع حتى لزدقادك، وهذه هي الحقيقة. اما الحاجة الهبيله السايبه يلي ما لاقياش اللي يحكمك، يلي ضربتي رجلك في الصريمه، عاد حمو يعاود يهضر، ما يقدرش الزغبي يهضر ولو يشوفك غدا بسليب، فهمتيني؟ وانت غادا مزيره، حالتك حاله، الجناب غادي يغوتوا وك عباد الله، جنابك غايغوضوا. صراحة خوتي جنابها والله العظيم الا كيغوتوا بالعداو، غيخرجوا من داك القفطان الكرونه اللي كانت لابسه وداك الفضيحة اللي كانت لابسه الشوهه، كتبغي تقلد لها وصال، ساعة وصال لها رقم كبير ورقم شحال خصها تقول لكم وصال وحده ما كايناش اختها، وهذه حقيقة. باش ما بغيتو كتحدهم لكم، لا بالادب ولا بالاخلاق ولا بالاناقه ولا التاويل. وهبطت عند الحاجة كنشوفوها مشمره في كوزينتها، ولا كانت في دارها مشمره في كوزينتها، ولا مشات عند خالتي الصافية خلاص كتدير ال coffre عامرة عباد الله. شنو خصك الصافية وشنو يرضيك؟ هذه الحقيقة. كنشوفوا هذا الشيء مع شويكيره، كنشوفوا هذا الشيء اللي كتشفي العدا. شفنا شويكره مسكينه كتشفي العدا، شفنا باها اللي فضحاتو ال réaction، باع العجلة خوتي، قسما بالله الا باع العجلة باش يقاد لهم، قال لك داك البيت ويحط باش شويكره على من تحط جنابها، لان شويكره الكرسي تقبلها جنابها. وباقينا خوتي لدابا، باقي لدابا تيقعدوا فاش يتجمعوا كيقعدوا على الكراسة. دخلت عليكم بالله، دخلت عليكم بالله، واش دابا وقت الكراسة؟ وعباد الله راه عندي انا salle à manger ما تنقعدش في البرد دابا، تنقدش نقعد عليها والله العلي العظيم. واش دابا يبقى مادام مقلس في الكوزينة في salle à manger؟ راه ما يمكنش اخوتي، دابا راه البرد، راه ضروري خاصك تقعدي في شي بيت هكا مجموع فيه تلفازه وفيه، وعاد تنحطوا كاشميره علينا وتنقعدوا معززين مكرمين. ها لا شويكره دابا الزغبيه كتقعد في كرسي ديال الميكا ابيض مصدي، ما كدوزش عليه الخانزه المعفونه، ما كدوزش عليه حتى جافيل، وكتحطو ويقعدوا وياكلوا زعما راه فرعنا الطرح. وسيري ديها غا في راسك، وسيري ديها غا في همك. عاد اجي قابلي الحاجة، الحاجة راه في وسط ولادها ومع السي علي، والحاجة حتى حاجة وليداتها ما يديروها بلا امهم بلا حتى حاجة. وراه كيتكم نتوما يطرقت المساخيط اللي خليتيش القامو قاعد بوحديتو في الراديك القلب السكر. انا خوتي بقيت كنتاسف ليه صافي، ونقول كذبوا راه بعد فاش تيتعمى راه لا اله الا الله محمد رسول الله، وبنشطح راه ما سالاش. وهذه صراحة. المهم شفنا الحاجة خوتي قاعدة في وسط وليدها وقاعدة معززه مكرمة، والسي سعد تبارك الله راكم شفتوا اختنا دازت عنده، كنا فرحنا ليه وكنا قلنا على سلامته وكنا في وصال تستاهل. اما وصال الهبيله ها السايبه، وصال كتقولي كلشي كيطلع لعندها، كلشي، لا من الويسات ولا من الويس ولا من الوالدين ولا من العجوزة ولا من كلشي، قسما بالله اخوتي. بحال البقيبيقه دابا، البقيبيقه ولدات اخوتي، وداها غا حمو وجابها حمو وغادا، راكم شفتوا فاش مشى يجيبها، راك شي طلعت داك الدرديبه كاملة طلعتها بحال تقولي كاع ما ولدات، وقعدات وصلت لدارها وقاعدة على حرف ديال السداري، ما تخنتاتش حتى بحال لالياتها، ما قعداتش في ناموسيتها بحال لالياتها، ما طابلهاش اخوتي تا برماش ومشى لبيت النعاس بحال لالياتها. ايوا حنا شي كنعرفوا حنا في النفايس كنديو معنا العالم كامل، بعدا انا كندي معايا العالم كامل وكيكون معايا العالم كامل ونكذب. هادشي اللي شفنا مع لاله وصال، واش نكذبوا؟ راه ماشي غير لا وصال، راه حنا كنا هكا دايرين، ولكن البقيبيقه ما تبعوها لا والدين، ما تبعوها لا الشيخ العجوزة، ما تبعوها لا الويسات، ما تبعوها حتى وحده، خلاوها في الرديه، داها حمو ردها حمو. والصراحة وقعدت البنت طيب لها في البيض ما طلعقي، وهذه صراحة حتى حاجة ما بانت عليها، لان بنت الشطاح ما يسخلاش الماء وكلشي عايق بالتقوليب ديالو. دابا جاب الله يراها فايقه وعايقه، لا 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 كلشي عايق بك. اما بنت خالتي الصافية كي قلت لك غير كتعطس كلشي كتلقاه حداها، لا في المناسبات ولا في الضحك ولا في النشاط ولا في العطل ولا في كلشي، تلقاو الدار ديال عادي كي الزاوية ما كتخواش، الكبير والصغير فيها، اللي غادي واللي جاي كياكل. وهذه صراحة وصل محبوبه عند الكل. المهم اخوتي فاطمة الزهراء فرحات بالعمرة اللي دار لولدها، وتبارك الله على فاطمة الزهراء، حنا كنشوفوها المساندة الرسمية ديال العائلة ودائما في وسط العائلة معززه ومكرمه، والخير الصراحة باين عليها. انتم كتشوفوا لاله فاطمة الزهراء البياض وناري والقد على قده وداك الشيء غزال، ووليداتها مؤدبين ومتخلقين. وشنو بغينا حنا؟ وعلى من كاع البشر كله فوق الارض على من كيقلب اخوتي؟ غير الادب والاحترام، هذا هو اللي كاين. ولكن هاد العائلة كلها هكا à part دابا البقيبيقه ما صورت لنا والو، كتعرفي تقلد لالاها قالك في الحوايج، ما جيتيش فحال وصال. هذه وحده عتبان لكم اخوتي في العرس بالتكشيطه قوية vrai راه قلدات وصال، ولكن لالاك وصال كتبقى رقم واحد، ولاد انت قلدتيها. وصال اللي شط عليها كتديه انت، وصال لالاك اللي شط عليها كتديه انت. التصوير اخوتي الفيديو اللي حطوا لنا البارح، دابا الفيديو هذا العرس ما خاصني عليه والو، ويبقاو يجبدوا لنا الحبل كل نهار في الطياب، كل نهار في الطياب، كل نهار. العروسة راه مشات عند راجلها، راه العرس كله داز في نهار واحد، وما كيقلدوا السي عبد الخالق اللي تبارك الله العرس كما تنقول لكم طقوس كاملة وجدوها معنا، شاركوها معنا، كان مهرجان ماشي عرس تبارك الله، وطبيعي، وخمسة القنوات، وكان كل نهار تيحطوا لنا فيديو ما كيشبه فيديو. البقيبيقه بغات تصنع من هذا العرس المستحيل، وكل نهار تحط لكم نفس الفيديو بحال البارح، حنا غاديين بالطياب للقاعه، حنا جايين بالطياب للقاعه، فيديو خاوي. وشكون اللي شاف داك اللقطة ديال البقيبيقه خوتي؟ التكشيطه الكرونه طاحت لها في الزيت ديال الطياب وهزاتها وغادا بها وتسارت بها بالليل مع العساوه. الله ينعل اللي ما يحشم يا المعفونه موسخه.